مدفون مدفون. احملها من تحت، لا تحملها من الجناب. إلى رحمة، نتمنى لك التوفيق. احمل احمل. بابا خليني اقرا، ما فيني اقرا هلا. يلا بنتعشى يا جماعة، وليمة وليمة لفوق. اشكروني انا. رحمة بتخلينا اكل. اكيد. ساعديني ساعديني ميرال. ها هسه نطلع بس. لا لا طلعوا اكلوا. رحمة ما اقدر ما خلاص خلاص عزوز. شيل المرق، شيلي شيلي شيلي. شيلي. اعطيني انا لابسه جينز ما راح اقدر. حط لنا اكل ميرال. وين رايحين؟ نطلع فوق. انتوا عارفين انه اذا رحتوا ما راح حدا يقدر يحضر. حيطير حيطير. بس صعب ناكل الحين. روحوا غيروا بدقيقة وارجعوا. رز ساوكم كم؟ يلا. خشنا انتوا رحمة. رز يا الخوي من زمان ما راح تقدر تخش شيء، حيهجموك الجنين. تعالوا. فوت ناكل عزوز. so what؟ شو بدكم رز؟ لا حط هي هذا الأصل. المايك مو موجود، الله يكشفكم. شوف لازم يجي مايك. هيثم مايك. هاي ضلمة، هاي ضلمة عراقية، هاي أكلة عراقية. اعطيني اعطيني. هاي أكلة عراقية اسمها دولمة. تعال، لا تعال اكل. لا لا تعال اكل الحين. بل بل بل. خليني اقرا شنو كاتبين. الى رحمة، نتمنى لك التوفيق. شنو هاي؟ وحلو. وحصولك على اللقب. وحصولك على كل عام. تحب كل العام. تحبك. تدعي تدعي عينك. تستاهلين كل خير. هذا الاكل العراقي لك ولزملائك من اهلك. شنو هاي يا رحوم؟ ومن ال جروش. جريش اهو. اما الجريش يا رحوم. وفي الماء الماء مجروش. مجروش. okay. شنو هاي؟ منو نوعدك انه ما راح نقصر معك. منا لك تحيات اهلك. okay تحياتنا. اهلك. يلا متبل باذنجان. اهلك. كل هذا كل هذا منك يا رحمة. merci merci merci. thank you حياتي. حياتي. ناس عراقيين عايشين بلبنان، نشكرهم هواية. يسلموا عليكم يا جماعة، يسلموا يسلموا. أكل مش أكل دايت. لا هي أكلة عراقية، احنا نسميها دولمة. مش أكل. احنا عندنا ده محشي. هاي شو اسمه؟ فتوش. معلش يا فتوش. يلا كله شباب. رحمة هذا شو؟ رحمة هذا شو؟ والله شباب check mic. والله العظيم شكرا شكرا رز ده ورز اللي هم يعني احلى هديه وصلتني صراحه. رز احلى هديه والله العظيم. مين بعت لك؟ رحمه رحمه رحمه. لا لا هاي soup soup. ايه soup بس احط لك. اعطيني معلقه. لا لا. يا جماعة أنا مبسوط. يلا تعال. أنا آكل. بعد بس خليني أحط لك. يلا. okay لحمة. بدرية عندهم كيما نقولوا احنا البريك لافين ومقلي. حطي لي معلقة فتوش. حط لي حط لي. جيبي روح جيبي روح جيبي. يلا يعني يا شو بدنا اليوم؟ شو بدنا؟ دقيقة سامحني. عارفين، عارفين. فجأة لبس. ايه ده؟ يا بديت اللي تبي تاكلني زبطيني رحمة. يلا بحطك يا بعد قلبي، لحظة بس. يا رحمة اخوي زبطيني رحمة. بدرية. صحن كذا وشوفها. أول مرة أدوق. هذا كبير رحمة، هذا صحن. أدوق دي؟ يلا اي خلاص. بس مع يا ابو زاكي سلطان. احنا دولمة دولمة. بس يعني ضروري سلطان حبيبي بالعافية. يعني يا ناس، يعني صدق والله خجلتوني وفرحتوني بنفس الوقت، وانا كلش فرحانة انه اكو هيك ناس قاعدة باكل، يعني كانه ما اعرف صراحة. والله العظيم دلعيني يا رحمة، خجلتوني قدام دلعيني. اصحابي. لا لأنه هم already عارفين إن العشاء ده بناكله ده وين ومش الدولمة بنشبع بقى؟ قوي يعني عادي. هو هذا العشاء. إننا ما كلناش. حبيبي احط لك دولمه. اي عمري حط لي، حط لي. انا بحط مع البصل، انت بتعمل بصل. رحمة اخوي رحمة. يلا قلبي يلا بيت. ورق عنب رحمة. زين بلا ما عاد تطبخ كذي. تحياتي للي بعث لنا الاكل ولا منية رحمه يعني. والله التقدير اللي بعث الاكل يفهم يفهم. ميرسي. بعد عمري يا رحمة. تسلم يا رب الضايق، تسلم يا رب الضايق. دايش. معلش. زين بعد بعد عمري. مفيش دايت النهارده والاسبوع جاي مش عارف اركز، مش عارف اركز. اسبوع انا ما اجيب اكلي، كلكم تطلعوا لي اياه وتنزلوا لي اياه وتنزلوا لي صحني. على فكرة درس الرياضة جاي خالص. هذول اللي بعتين وليمة جروش. والله وليمة عن جد يعني. اهلك و يعطيكم الصحة، أنا مانيش باش ناكل. تعال. اوبا. انا اسمع حبيبتي صحن الي. جيبي لي صحن. اسمع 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 اسمع، روح. اهلك الما جروج، يمكن الما جروج، يمكن الما جروج. تحية لالما جروج يعني. اي والله تحية كل العراقيين. يا جماعة احنا مش نور، وحياة الله بصلنا. هاي رز، ودي رز، كله رز. لا يعني احنا يا ناس احنا كنا بدنا نحكي بموضوع الاكل انه احنا بس شو طيبين. أنا بعدين. رابع من زمان. لا أنا قلت أنا بعدين. أنا قلت أنا بعدين. انا الرابع. ها الرابع، الرابع سلطان. الخامس هيدا. شكري شكري، انا مش بحكي مع سيب موضوع القرعة دي يا شباب. حرام. كويس. زيي بالضبط يا رامي، زيي انا. رامي هيك. هاد رحمه. حرام. شكري. ده متبل متبل هيك وجعان. طيب. الطريقة الوحيدة اللي ممكن ولا حاجة. انا خلي الدول متاخرة في التوقيت اول شيء. طب اقول لكم حاجة، اقول لكم فكرة حلوة، اقول لكم فكرة حلوة يا جماعة، اسمعوني بس دقيقة بعد اذنكم، دقيقة بعد اذنكم عشان نخلص موضوع القرعة. قرعه بكره قرعه. لا مش هقرا، مش هقول لك، بس لا اسمع please، اسمعوني رحمه. نعم حبيبي. نعمل قرعه مرة، تمام؟ وكل يوم 5 من اللي فوق، من الاول ناس بداوا يتكلموا يوم واحد نزلهم تحت.